اللهم إني أحتسب هذا العمل عندك، اللهم إني أحتسب هذا العمل عندك، واجعله اللهم لي في ميزان حسناتي، واجعله اللهم لي في ميزان حسناتي، واجعله شاهدا لي، واجعله شاهدا لي، لا علي، لا علي، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وأن محمد رسول الله. جزيرة رجالة، جزيرة رجالة، الله أكبر، الله. إحنا لا يمكن أبدا لا هننسى ولا هنتخلى عن أبناء وبنات شهداء مصر أبدا. الشهداء دول قدموا عشان إحنا نعيش. والله يا رجال ما بدي بالإجابة ولا يمحي العار إلا النار النهابة، إلا بالنار والمدفع والدبابة. أصبحنا وحوش رجال الصاقة المصرية، بنجي في الجو ونرمي قنابل يدوية. جاي من حد وأنا بلدي غالية عليا، وفي ظهرنا شعب واقفين نحمي الفدائية. شبر سينا لك سينا بدمنا مروية، ولا تحمل هم في أبطال مستنية. نرويها بالدم من أسوان لإسماعيلية. والله يا رجال ما بدي بالإجابة، في بلدنا أسود طالعين من وسط غلابة. والله يا رجال ما بدي بالإجابة، عقدتنا حديد عقدتهم سيف كذابة. والمصر أكيد في وحوش هنا ليها مهابة. والله يا رجال ما بدي بالإجابة، والله يا رجال ما بدي بالإجابة. فاحبك وتعالى هندوس بالدبابة. والله يا رجال ما بدي بالإجابة، حلت إلا نموت وتعيش مصر الوهابة. والله يا رجال ما بدي بالإجابة، والله يا ماما لو مش وقفنا وقفه رجاله هيدخل لكم هنا على البيوت. تكلفنا رجاله مهمه ان احنا نخش مناطق بؤر ارهابيه جديده، وان شاء الله على عهدنا ان احنا نجيب حق كل شهيد على ارض سيناء، ونمسح دمعه كل ام ونجيب حقهم ان شاء الله. يا ام الشهيد ابنك بطل، اتباهي بيه واحكي عن تضحياته للبلد، وايف يوم تبكي. ربيتي احسن تربيه علمتي معنى التضحيه، ولا حاجه اغلى من الضنا، وانتي صبوره ومؤمنه، قلتي دي حكمه ربنا علشان اكيد مطمنه انه في مكان دلوقتي اجمل من هنا. اوعى تفتكروا ان التمن ده بسيط، بدمهم وبأرواحهم البلد بقت بلد وبقت صامدة وقوية وبفضل الله قادرة، وربنا يجمعنا بيهم او يجعلنا منهم.